الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. اللهم إنا نسألك حب القرآن. اللهم إنا نسألك حب الصلاة بالجماعة. اللهم إنا نسألك حبك. اللهم إنا نسألك حب الإسلام. اللهم زدنا في الإيمان. اللهم زدنا في الإيمان. اللهم زدنا في العز والمجد والشرف. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رحمة. اللهم إنا نسألك رحمة. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك الجنة بغير حساب. اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا. اللهم ارحمنا عند الصراط. اللهم ارحمنا في قبورنا. اللهم ارحمنا في قبورنا. اللهم ارحمنا عند الموت. اللهم ارحمنا ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم ارحمنا عند الميزان. اللهم ارحمنا يوم القيامة. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم ارزقنا الشهادة. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك عند تلاوة
بالقرآن، اللهم ارحمنا بالذكر، اللهم ارحمنا بالآيات والذكر الحكيم، اللهم احفظنا ولجميع المسلمين والمسلمات، اللهم اشفنا من كل الوباء، اللهم اشفنا من كل داء، اللهم احفظنا من كل وباء ومن كل داء. نستغفرك اللهم يا